اللون انسوبي سواني تيكلت النظام غير تمسيرت نوال تمسيرت بوساكين غاتيلي تجارون ذا شوت تفير توديست نولا كان تفير شنو ولا مشتيت كان نولا كان تفير الدايت نولا كان تفير حافيد الساكين بلدان ولا تفير توديست تورا تفير تاكيني توديست ساعه سي داخل ساعه تفير توديست يسعى الساعه تغوني اكل الساكين يا خير تغوني اكل الساكين تاكي من قاطع تفير توديست انا عندي نولي دا شو تفير توديست شو تيلين ديك ارتاكارا نسعى هي تفادو تفير توديست تاتي نسبادو غاتي نسكزو تفير توديست دا شو تفير يسعى السنين يسمار ناغ وكار تسمى داخل تفير توديست مش كي غادا تطفى هذا فوق داخل السين ناغ كراد ناغ اوكوزن يسمار اسمار بارتي دي حريشنا كاع سين يسمار ناغ كراد يسمار ناغ وكار يسمار زمرن اديلي تفير تدايين ناغ تفير تحرفيين أكنا تسينهم دا شو تفير تداي أروث كان تفير تداي تا مدفع ناغ تفير تحرفيت دا شو تفير تحرفيت هذا مدفع كي حطا تمسيرينا كي خدمة أروث تفير تداي مساك بدي واقينا وندفع تفير تحرفيت أو ندفع حصل الذي في لسا كنا تسواليم تمسيرينا كي هي تفير توديست تسعة سي داخل تفير تداي ناغ تفير تحرفيين نكمل الساعة ديال يسوماراكين لنا داخل طاق الساعة يسومار يا خير يسومار ناغ يحرشن ديال ثورة يسوماراكين ناغ يحرشناكيا اشنو يسعي إلا وسع اون غولاسيون إلا وسع يرسنت ثورة الساعة كي إلا يرسنت دا شو يزمر ديالي يزمر ديالي دا الساعة نتغوني ناغ نساكن ثورة غنولي بالميكتي اللي وسع نتغوني بالميكتي اللي وسع نساجل الساعة نتغوني أمية كي ثغوني غنمشي نصديق يعني نكسيتي سكومية يقن ثغوني نكسيتي سيتوقنا ما ديني ثوقنا كم قلنا مشى كاع دا نمشي اللي تسمى أنا مشتاقي هكذا مشتاقي قلبو ياس ثوقنا كم قلنا ماشي سومارني غادي لين دين اللين فرض دي ثورة نواليا ذرس يسومار ذي اللين يسومارني ذي اللين ثاغوني غيقلان بوي كراسن دا شوت ذا انا مشكان بالمعنى انا مشني الا الاتمرار غاديني يسوى غمان روح نتغرغر اديلي قننت باش قلنا مش ذي المعنى قننت ماشي غنسومارني بوي كراسن ذي اللين حر ليبغ ومريقين غروايض ورقينا وغروايض ورقينا ولاش دا شو اثني قرن اسمرني ذي لليا اسمرني ذي لليا ثورة غتولي ما مشى كاع زمران عدلنا ديش بلا ما يبدل ونامش زمر غتكسر وينا غير داكيا وينا غير داكيا نغسل نبدلها هذيك بوي راسن بلا ما يبدل ونامش تكسر وينا تتزويرها وينا غير داكيا نبدلها بوي راسن بلا ما يبدل ونامش نتفيرتني تقولي تفيرتني تسعة انا مجدوقي ومن قاري سوماري نص ذين اللين وكذا الساعة نتغونيا نكمل ثلاثة غونيا تسعة تسعونين ثم غادا ندينا عفا وصلت يدوي كذاك ضحفظ إلا قد نحفظهم لن تسغونين نتغونيا لن تسغونين نسجل ضحفظ زمير ضرا بلا حفظ وكيلا قد حفظها نحفظهم داخل نتغوني دا شو نسعى تسغونين نتغوني نسعى ورث زلغانا بلا تزلغا ثلاثة نسكزو أفران فالمجلة أنا الكام في معنى سموس ضحفظ تسغونين نتغوني دوي كذاك ضحفظ إلا قد نحفظهم ثاغوني سعويكي أساقل سعويكي ضحفظ هكا الفرق الثورة غتفهم ديك تزوارا سعي ورث زلغا تسمى بلا تزلغا والسرغا تزلغا وهي رسم تزلغا لا بارتيكول هكا ولاش تزلغا وهي رسم سوناميكس المعنى سوناميش كان يثلاث غوني غنبيا أديني يزاغس شلو يغلثيث يزاغس شلو يغلثيث غادي يزاغس شلو يكسدي هما يزاغس شلو يسدوري تيلينس يسعى نمش يقلو نمش كويا راسنت يزاغس شلو يسدوري تيلينس ولاش كويا راسنت اشنو ولاش كويا راسنت تسقط تاكيني ولاش تسقط باش وحنا تفريت تاكين خلاص تفريت يا خير ثلاث فريت
ماشا ولاش تسغون دانا مشكان قلنا مشى اسبقا يزا اسكلو يغلفيث ذاكي زعما غاد غادي نغي يغلف اسكلو خاطر امذيا يزا ذاكا وقيوم القار ورتزلغا الساغي قلنا نجالسنت دا شوف سونامي سعيق داغن افران ادفرنا سعيق امذيا اتصل تمثال ادفرنا سعيق سكسو اقروم ثمثون هكذا قالاش نغفرنا شرا تشرب ادفرنا وقيوم القار افران كاع افران اديني غناغ اما تيكدا قيتي سغوني نسمرس امذيا اتزوض سكلون تشينا نارمان اتفرنض اتخثيرض اتفرنض اتشتل سكسو سيغير سوسقيغ اتشتل غروم سودير سوغلوغ هكا دفران اتفرنض ما غتسمرسا اما اديني اما دا سكلوني اما دا سكلو نتشينا اما دا سكلو البنانه مذيا اثي الزوق ولا ما مال وقيوم ينقر افران ما راه غفرنا هي الوقيا والوقيا اتزو سكلو تشينا نغنا من افرن ديال افرن ديال تشينا اقدر مش كان دا غفران هي تاغوني ادروحا سيعطيني مجلا ومجلوا انبيا ديني غمشا معنا انبيا يسني فاغور نسكلو هذا كين يسكلا هذا سوث يسني فاغورا الفايدة يسني فاغورا يسكلا ماشا ورثني في الزويرة ومجلوا يزرى بلي غسكلو يلها يزرى فاغورنيس ماشا ورث الزويرة يسكلا تسمى ومجلوا زمر غادي يسني فاغورا نسكلو معنا ورثني الزويرة ماشا ورثني الزويرة مش كي غادا دافع ثاني مجلا ماشا معنا عرتاقرا ثاني مجلا غير ذا شوف تاغوني حفظت افران ثاني مجلا تاغوني سعير انا الكام سعير انبيا ضغا ايه انبيا إذ الزوغي سكلا ضغا يروى يهما بالفحية إذ الزوغ ذا شوف وقيا انا الكام لا كونسيكونس هكا إذ الزوغي سكلا ضغا يروى يهما إذ زوغي سكلا إيه يروى هما يزقا يقار ضغا يبوي دا شايا دينس إذ تطاس ضغا يغال زوران يخدم الدال ضغا يجهد تسمى لاكيني دانا الكام لا كونسيكونس هكا اشو غيدي بويني مش كي غادا دافع انا الكام تاغوني سعير داغني في مرنا الحاجة هذا نقرص الحاجة النظام ساعي يوث تمثال هذا نقرص تمثال النظام يرنو وكذا قلتي صغونين لولا الكمام بيعك دينا اسكلو يتاكد اكسجين يرنا يترد فيليا ولا سنان يتاكد اكسجين يرنا نغرنو غرس يترد فيليا الحاجة النغرس ساعي تمثال هذا نقرص تمثال النظام هادينا عم بيع اسكلو يتاكد اكسجين يرنا يترثيليا يرنا يتطف اشلو يتسقي خرا يرنا يسيسدي ازلو اسرنو هي المشكل على النو في مرنا ذا شو تاغوني اشفو فيه ذا حفظ وقيا شفو داس تاغوني زمراتي تسنفالي استمرنا سونا كام ستنميك لا سفران نغوار تزلغا ورتزلغا انا نمشي نس سم ونمش سونامش المعنى كان يزاس شلو يغلفيث إذ تطاس تفريث يغلد زوران هكا ذاكينيا ذكو ذاكين تفريث ذاكي زمر غدا راه ضغا ما إلا زمر غدا راه ذاكيني ضغا أيدي فاقتاغوني يزاس شلو ضغا يغلفيث هكا غنكمل ثورا واقي تاغوني ثورا نروح غا تفير تديست أساكن نمسليك غا تفير تديست تاغوني ثورا نروح غا تفير تديست أساكن ثورا مشكي غا ديني غا وليكي أساكن سكوميا أهل أشيو من قار أهل علق هكا يوهل يعلق لا الحاجة تعلق غا الحاجة النظام هذا الطفر واقيا أتعلق واقيو من قار أساكن يوهل يعلق إلا وشو يقعلق غاشرة دينا غطي الضوم ثوهل غا رمزو تعلق الفرق الثورة تفهم
انا مشي تعلق تسمى مسار الحاجه ثوكل غير الحاجه نظن تعلق غير الحاجه نظن اي ذا شوف ذا سايل ذمس اسمر اجدان وريزمير راه اثنكس ذا شو سعر اسمر اجدان يوم حريش هذه يدا اجدان وزمير راه اثنكس اكود وسمر اموهيلك ونكني علقه غير غرز وقيت ثورا يومين قار اعلى اهل سعر يوم سمر ذا اجدان الحوايج دوز ميرا تنكس اكد يوم سمر نظن يعلق كان غير غرس يوهل غير غرس ذوق يومين قار تفير تديست اسايل يوهل غير سمرة جدان السمرة جدان إلا نزمع غير تكسر السمر اللي نظن اموهيل يعلق كان غير غرس هاد نعاود ذاك نتفهم اساقل سقوميك اقل انا مكيس علق ذاك السمر اجدان ونزميرا راه اثنكس اكد اسمر اموهيل يوهل غير السمر اجدان نزمر اثنكس ذاك إثلا تسغونت ما إلا ثلا خاطر زمرا ضعنا تسنفالي مبلا تسغونت تسمى اسمر نيكي على غير غرس ونكني كوكلن غير وجداني ذيك سارة يفاق تسغونت ني يدي سنفالين اسوغل ثورا راني كيف اكني نذ كيف الدنيا تسغوني تغوني ذا حفاظ تزرب لي وا يتكاغر ثغوني كيف داغني تسغوني نساقل داغني كيف وا تكاغر نساقل هذا نحفظهم دا شو سعير ورث سغون كيف بلا تسغون تغوني تسمى سعير داغن ثمنتيت ثالمجلة ثوثيلت أخذ أسروس مش كان مقرق وكذا جيني زرق لي وكذا كذا شوف ذا سايل يبان مثلي تفكر ذا سايل أنا رحت اسوي ساعة تزورا ورث الصغون تمزورو بلا تسغون تو يسعي على تسغون داغني اللي ياخذ بلا تفريث ام زوروني اللي ياخذ ورث الصغون ولكن يسعى ورث الصغار يسعى تفريث يا اخي تفريث وكيني بلا تسغون معنا داغن بلا تفريث فتيك الكا ام ديا يزرى يعمد يا اخي يزرى يعمد لاقيني ولاش تسغون مشى يمالنا اسايل ادروحها غرويسين يسوي الهدف يسوي أكن يوكن أرتجع أمذيا يسمرس السلكيم أكن ذي المذ ذوقي يسوينس يسمرس السلكيم أي غير أكن ذي المذيس يسوينس نسمرس مش كانت سنفاليا يسوي تسغى تفكير تميثو ديست ذا شوت ذا ساكن عندها ثلاثة ولا ذاكيا تسغون تتاع يسمرس السلكيم تفريث أكن أذي يلمذ أكن يتسغونت وكيا ذا سمرة جدان وكي ذا سمرة موهي ثورا نلحو تفهم من ما يلي السمر ذا جدان وكذا موهي ذاك ثورا نستفزو كان شوت انت تسغونيني قلان ساعة داغان ثامنتي السبع أكا ثمنتين السبة لاكوز أشكو أخطر أمذيا زول أشكو يزقار تيليزري تسمى مش كان دفع السبانة ثمنتين كدا شوت ذا سايل زول أيغا أشكو يزقار تيليزري يغلي أشكو يتزال مش كانت السنفالي ثمنتين كنا السبة ذا شوت ذا سايل أنكمل سعير المجلة لا كونتراديكسيون أمش غاس أمذيا يسعى غلاواي يفاغورن غاس مثلا غاو إذا غاسوس كلام فرق غاس يسعى غلاواي يفاغورن يسعى غورن غاسما يسعى يفاغورن يسعى أهلاوي تليفون يسعى يفاغورن يسعى الفايدات مشى يسعى داغن وغورن يسنقاسي صغيرة تاكيرا تسمى وكذا شوت تنمجلا الحاجة مجال فاير أكلاوي يسعى يفاغورن مجال يجي غني يسعى وغورن يملل تنمجلا غاسنا غاسكن يسعى وغلاوي يفاغورن تفلت يسعى وغورن هذا نروح ثورة داغن غار ثوثيل دا شوف الشرط لا كونديسيون الشرط شرطات الحاجة لما لو كان أمذيا لما يلا ويفي أتسعو انترنت تسمى واقيني توثيلت لو كانوا لاش ويفي وزما غير طفى انترنت الكلاوينينو يا خير إيه ويفي ذا شوف توثيلت
توثيل ذا الشرط انترنت هكا لما تتصونت لما يلا ويفي تعود انترنت لما تقارض هذا ويضا كايا دينك ذا الشرط الوقت الشرط الوقت يتوثيل ثلايو في الحاجه ذا الشرط يوينيا هكا أخذ عيني دي سنفالا يأخذ وقيوك سهل النيسان وقيت السنمت أخذ أسمية كان أرثاقارا أنبيا أسمي دينو الفاتي لي زريع تون مدني دي السنفالاين أخذ سقوا اسمي عمديا سقوا اسمي دينو الفاتي لي زريع تلفزيون سقوا اسمي دينو الفاتي لي زريع وغانا نمدن تون يدليسن تسمى وقيدا شوف ذاك ودي السنفالاين أخذ تسمى لو كانوا يديروا الفيارات اللي زرايا كيما مازالش سمعها سن يدليسن وكذا غندافود مش كي على دفع تفير في الديست ساعة سنفلي أخذ ما إلا داخذ إلا شوف ذا ساقل نعم ضعفة ويقال أسروس كرا على كرا أكل أمزون هذا ستين دار ثقارة أمبيا يغال أغلواي أم أكسجين لن شاكم ذانا أغلواي نسن يغال أم أكسجين ما تقصدسن مثل أم الزونة كنيا أكسجين ذا كذا شوف ذا سلوس تشبيه خدم غا سلوس قال أغلواي يأخذ أكسجين غير كلا نيم ذانا أكل أم زونة كا مش كي على دفع أسلوس أخذ ثوثي ثنجلة ثمن تيلت يسوي نغوار تزلغا وقال وكذا شوفن ذا تسغونين نساقل سنفاليان عتبير تديست إدي سنفاليان أساقل ثورا غاساقل كذا شوف لنا دبليلا يونسو مرداك جدان وزميرا تنقص إلا وايد نظن يوغل غارغورس إعلاق غارغورس زمرا غاتكسا أدمرا زور وكذا سمرا جدان وزميرا غاتكسا زور ما دينيا أشكون يخدم على غدا خطر مش كدينيا زور فهمه مش كدينيا أشكون يخدم على غدا تراجع شكون يخدم على غدا ما يخص إيه واقيني يوغل يعلق غارغورس واقي ولي زميرة ديني وحدس يعلق غار واقي زميرة ديني وحدس هكا وين كنيا يكزمرنا ديني وحدس نقراص السمرة جدان ويزميرة ديني توكس وين كنيا أسمرنيا إقلن ذا موهين ذا علق كان يعلق يزمر دي توكس نقارص السمرة موهين ثورة السمرة ديال موهين غار غورسي تسدو تسغونت كدنا الناس قليا السمرة موهين غار غورسي تلا تسغونت ساعة تفريت وبعد تسغونت الدنيا ثورة ذا كيلي بوش تسغونت داكي أشكو نسكزا في تسكلي تسغونت نساقل إيدي مالك ثمن تيلت يا أخي ثمن تيلت تسبع زور أشكون يخدم على غدا زور دا سمرة جدان أشكو تسغون تنساقل إيدي مالك ثمن تيلت وريخدم أشكون يخدم على غدا ودي يقولي دا شوف دا سمر أموي ثورة تفير ثقيا وستين ماليس زور أشكون يخدم على غدا أم كيس نقارو في تفير ثقيا نقارس تفير توديست أساقل خاطر سي داخل ساعة تسغون تنساقل إيدي مالك ثمن تيلت تساقي ثورة تفير توديست أساقل ولي ثورة مزيات ناقيدي في الدول مقال أولا دا في ميورا سوحشيشيا ذا شوف ذا سمرة جدان أولا دا في ميورا سوزقوا ذا شوف ذا سمر أموهين ما إلا تسغون تنينو ساقينا تستا في ميورا صورة هكا ظفر زرق ديريث وقارض غارتي لي زريب زرق ديريث وقارض غارتي لي زريب وكي ذا شوف ميورا سوحشيشي ذا شوف ذا سمرة جدان يا خير أين كثورة إلا داخل الوراء ذا شوف تسغون تنساقل أين كثوري دولا نسوزقوا مشى عمدن ذا شوف ذا سمر أموهين هاد عاودة أحشيشيا ذا جدان أموهين سوزقوا تسغون تنيعتي لصورة زريق ديري فوقارب غارتي لي زريق مشى عمدا يا خير مشى تسغون وذيا ذا سمر أجدان ويزميرا دي توكس ولكن مشى عمدا يزمر دي توكس خاطر ما الدنيا زريق ديري تقارب غارتي لي زريق زمرا غتحبسها هذاك زريق ديري تقارب غارتي لي زريق غتحبسها ماشي لو كانت كامله مشى عمدا مش مشات عمدا ذا شي وكوي زميرا ديري وحدس هي ذا شوف ذا سمر اموهين واكيني يوغيل يعلق غير واكيا ومن بعد داخل السمر كاع اموهين غير داخل يسيت تكا صغنت او نكمل غير ديال النظر السمرة يدي كنت سمرة جدان تاخذ سوق شي أموهين سوزقوا تسغون صورة هكا
إلا قد داويغ أكاياديو أكان هذه ديال بابا أكلاوي أمينوث أكلاوي أمينوث هذا إلا قد داويغ أكاياديو إزمرا ديالي وحدس إلا قد داويغ أكاياديو ذا سمرا جدان أكنا دي ديال بابا أكلاوي أمينوث يزمير أنا ديالي وحدس ذا شو تيه ذا سمر أموهين أكان تصغنت نسايل ثقيا وكستيماديس دا شوت تافير توديس ديال تاشي وين ديما لان اسايل تافير توديس اسايل ام ديال نظام ولما سعي غاسلكيم هاد السينما ولما سعي غاسلكيم هاد السينما مش على تسمع غاسما سعي غاسلكيم معناه انا قد السينما مش على تسمع يا خير لاقيني ولما سعي غاسلكيم وكذا موكين وكذا في كلمه ثمو فيك ولا سمر موكين تيلي تزويريت في كم تيتي مقل داكينيا اسي مراك جداني دا مزوارو يا خير داكيني دا موهي داكيني دا مزوارو تسمى يزمر داكيني وكي تيزوارو الواقع المهم دا شوف منا بلي غاسومار اموهي داخلي سي ولا تسغون تاع ولا مرسعي غاسلكي تفريف هاد السينما مشي على تسمرسا الواقع دا جدان واقي دا موهي تاكي تسغون تاكي ولا شوت تفير توديست اسايلي نكمل تفير النظام أتصل مذا سكوسميتنا راه انترنت سكوسميتنا كذا شو ديما ناخذ يا خير ناخذ ديما الاسايل أتصل مذا ذا سمرا جدان سكوسميتنا راه انترنت ذا سمر اموهيل وكيلا ناخذ البورا ذا شو تسغونت ثقيا كستيماديس تفير توديس اسايل تنمي كيف سولفتي وغالا تغرد فيه هكذا ثورة لاقيني استمغاولا نعاود كاين كيقول الناس تمغاولا دا شو امشي على سمير دا يرفغوني دو سايل ثورة امشي على عقلا من المثل من الميل تصاوني من الميل سايل ثورة مشكي غير تيدي تصغون تا ثاني يبان خاطر تصغوني ني ضحفة ثورة مأوهول مشكي ولاش تصغون توفيق تناور تصغون امشي على فقه ولي ثاغوني ام ديا ماديني يسلايرون ولاش تصغون لو كان توري ثلاثة تصغون تيسهل الفقه خاطر تصغوني تغوني سناقطت تصغوني نوساكن سناقطت وهو مشكي ولاش تصغون تمشي على فقه يسلايرون ديك تزوارت تسمى غا فقه سوسيكز خاطر داخل التفيار ثلاث فريد جالسين يسوما مش كاين تاغونيا ساعه تفريد ويجالس يسلا يرول تسمى داك ديون ومذان يسلا يرول ذا مذاننيا يسلا ومن بعد يرول ديون ومذان يا خير ديون نوميجا ويون مسكار اسما دي مسكزيني ديون نتا يسلان يسلا يرول بنتا يسلان ثيثان البارض ديا يرول سخا مكا ديوني كسلان ديوان يقرولن تسمى مش كاد دفع تفير ساعة تسغون تمشي اسفقا دخلت ميلة ساعة فريد سي دخل ساعة فريد تاوني ناق دخل زمر اسفقا خاطر ديون نومية وديون بنتا كسلان بنتا يقرولن هكا نكشم سخا نروح ذنكني نكشم سخا نكشم سخا نروح غار نوالد نتشا يمشيليا هكا نكشم سخا نروح غار نوالد تاكوزيت نكشم سخا نروح غار نوالد نتشا يمشيليا ولا داقيني تفريد ويا انا كيف نكشم نكوني نروح نكوني نتشا نكوني مش كادفع كيف يميك نية وكيف ذا مثل خدمة يونومية يونس مدمسك زين يون مسكال هذا شو تتاغوني مش كي على دفع دا ساكن امشي على سفقة يسلا نرول داقيني ولا نتا يسلا نكوني نرول داقيني لو مجيرث وين كني كسلا نبدو وين كني نرول ماشي كيف يسلا نتا نرول نكوني وليد كان ولاش تفريت يا راسل ديك تزوار ولاش تفريت يا راسل تيسنات ماشي ديون نوميجاو أمبيا نتا يسلان نكوني نرول نتا يسلان نكوني نرول ولا مجرد يميجاون بيا راسل نزمر نرضغني يا راسل باللي داكيني نزمر غادي يسلا باللي نرول ما إلا زمر غادي راه يا راسل باللي هي شوف ذا ساكن ذا يوم زمر غادي يسلا باللي يرول يبدل ما ديني يسلا باللي نرول زمر غادي راه باللي يا راسل هي ذا شوف ذا ساكن غادي هذا ونديني
أتخمم على مويا كي الكخامة كاع على مويا كي تخمم ولتماك تزقى تطف أكلا ويجري فاسنيس ذيك كراني جاريضون افكاس كراني يفوكال سويسا تتسلزد أتتقنع ياك أتسمرس أتسنقص أسمرس نوغلا وينيا أتسنقص وتسمرس على نوغلا وينيا ذيك قدريسيك سمرس تفير توديسين خاطر بنيا تفير توديسين تاغوني ناضي سايل تسمرس قدريس يمسفوكل يا خير ثورا أرود شران تفير ديس أتسفوكل ضول تبعث تغالا تسمرس أيلا واش سمرس تفير توديسين أما تاغوني غانا ذا سايلة كا غارتاكي عاوديني غير تنمية تتصرقص نقصد غارتاكي على التمسير ديال هنا. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، الضغط على الجرس، الإعجاب بالفيديو.